فيلم رعب في الإسكندرية نتيجة العاصفة دانيال. ظهرت صور كتير من المواطنين إن البحر بقى لونه أسود، واعتدمت الرؤية بشكل كبير جدا، وده من شدة الرياح المحملة بالأتربة نتيجة العاصفة دانيال. ووفق بيان هيئة الأرصاد إن حالة عدم الاستقرار دي هتستمر اليوم الأربعاء. ورفعت شركة مياه الصرف الصحي حالة الطوارئ القصوى، ومحافظة الإسكندرية في صفحتهم الرسمية على الفيسبوك نصحت المواطنين بتواخي الحذر واتباع التعليمات للحفاظ على سلامتهم، وإن أثناء السواقة لازم اتخاذ الحذر وقت نزول المطر. كمان ما نوقفش تماما تحت البلكونات القديمة والمتهالكة منها، وشددت على عدم وقوف العربيات على شنايش الأمطار، وطبعا ما نركنش العربيات تحت الأشجار أو في أماكن احتمال يكون فيها سقوط للأشجار. طبعا ليبيا الشقيقة اتأثرت جدا بالعاصفة زي ما شرحنا في فيديو سابق هنا في مصر اليوم، وفي عدد كبير جدا من الضحايا نتيجة السيول اللي حصلت. كمان آخر بيان صادر من هيئة الأرصاد قالت إن النهارده الثلاث نتيجة لتحرك المنخفض الجوي من غرب البلاد باتجاه الشرق، واللي هيصاحبه تكاثر للسحب المنخفضة والمتوسطة، واللي هيصاحبها سقوط أمطار خفيفة وممكن تكون متوسطة على السواحل الشمالية الغربية وشمال الوجه البحري، وهتمتد الأمطار الخفيفة على جنوب الوجه البحري والسواحل الشمالية الشرقية ومدن القناة ووسط سيناء، مع فرص ضعيفة الأمطار خفيفة مساء يوم الثلاثاء على القاهرة الكبرى. نسأل الله السلامة للجميع وتوخي الحذر. ما تنسوش تشتركوا في قناة مصر اليوم على يوتيوب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل الأخبار أول بأول.